اشتركوا في القناة اشتركوا في القناة والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تقضوا في الميزان وأقيم الوزن بالقصط ولا تخسر الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمان والحب ذو العصف والويحان فبأي آلاء ربكما تكلبان خلق الإنسان من صلصان كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكلبان ربكما تكلبان مرج البحرين يلتطيان بينهما برزخ بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكلبان يخرج منهما النؤلؤ والمرجان تكلبان فبأي آلاء ربكما تكلبان ولو الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكلبان كل من عليها فان ويبقاء ويبقى وجه ربك زلجلال والائكرام فبأي آلاء ربكما تكلبان يسأله من في السماوات والأرض قل يوم هو في شأ فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ لكم أن يهثقنان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فنفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكم أشواذ من نار ونحاص فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا شقت السماء فكانت وردتا قدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس وناجان فبأي آلاء ربكما تكذبان يعرف المجرمون بسماهم يعرف المجرمون بسماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام فبأي آلاء ربكما تكذبان هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوقون بينها وبين حميم آل فبأي آلاء ربكما تكذبان ولمن خاف مقام ربكما تكذبان زواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكين على فرش مطائل مطائلها من استبرك وَجَنَرْ جَنَّتَيْنِ دَان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن قاصرات الطرف لَمْ يَطْمِذْهُنَّ إِنْصٌ قَبْلَهُمْ وَلَا جَانُ فبأي آلاء ربكما تكذبان كَأَنَّهُنَّ الْيَاقُوتُ وَالْمَرْجَانُ فبأي آلاء ربكما تكذبان هَلْ جَزَاءُ الْإِحْسَانِ هَلْ جَزَاءُ الْإِحْسَانِ هَلْ جَزَاءُ الْإِحْسَانِ إِنَّ الْإِحْسَانِ فبأي آلاء ربكما تكذبان ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تتلبان مدهمتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان ضختان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة ونخل ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكين على ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك زل جلال والإقرام صدق الله العظيم ترجمة نانسي قنقر ترجمة نانسي قنقر ترجمة نانسي قنقر